السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي قناة ياسين إلكترونيك. اليوم كما تنظرون معي في هذا شريط ليد، فهو لديه كسر من جهة كما ترون معنا. هذا هو الكسر الذي عندنا في هذا الشريط من هذه الجهة. ترون هذا خط أبيض، هذا الخط عبارة عن كسر لهذا. إذا هذا هو الناقص وهذا هو الموجب، فبالموجب به كسر على هذا المستوى، لهذا فلا يشتغل لنا هذا شريط الليد كما تنظرون. المهم، سوف نحاول صيانة هذا الشريط الليد عن طريق كاوية تلحيم وللحم هذه النقطة، هذا الكسر كما تنظرون معه. تابعونا. كما ترون معنا أعزائي، تماما لقد كمل وجهي كامل. السلام عليكم ورحمة الله. كما ترون معنا، لقد تبعنا مسارات الليدات معنا ولقينا ووجدنا جبولات اللي محروقين، فهمتي؟ هما لقينا كيف ما تشوفوا معنا. الطريقة اللي درتها هي تبت المسامير في هاد السلوكة، واحد كحل واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف. هادي كما رأيتم معنا تبت 2 من المسامير بهذه الطريقة مع بطارية 9 فولت، وكذلك عريت المسارات ديال الليد كيف ما تشوفوا معنا. مسارات كاملين لقيت هذه محروقة، هاد الليد هذه محروقة،
وهذه حتى هي محروقة، وهادو كاملين خدامين كيف ما تشوفوا معنا. بالطريقة كملنا دابا. اش يبان لكم ولا دابا غادي نهزو القطب الاسود والقطب الاحمر كيف ما تتشعلوا لي ليد شعلوا كامل باش نوريكم السلطة كاملة. تمام اوكي. الان غادي نحاولوا نلحموا هاد ماشي استسمح هادو نجي باش نتأكدوا فين هما احمر اسود. هذا اسود ديال العكس. اذا الموجب على اليسار والسالب على اليمين. الموجب على اليسار والسالب على اليمين. إذا الموجب على اليسار هكذا. بهذه الطريقة.
حسنا. فكما نرى تمت العملية بنجاح. اوكي.